انوضي. أين أنوض؟ راني في ساعة نهضر معاك تقولي لي وين نوض. ماذا قلت؟ اليوم الجمعة، نسيتي باللي نديرو ménage للدار. ménage؟ أنا لا أعلم. انت لا تعلمي، راكي تمسخري بيا صباح ربي. أين هو؟ أنا لا أراه. يا اليوم نقو الدار، نقو الشنابر، نقو الصالون، نقو كلش اليوم. أين هو الصالون؟ سما راكي تبهلي، حسبتني صاحبتك انا. دوك شو نعيط لبويك سعيد. أين هو السعيد؟ شافهم ماكي، راك تشوف راهي حاقرتني، قلت لها نوضي نخملوا الدار ونقوها، راهي لعبتها ما سمعتني. نقو الدار؟ أنا لا أسمعك. بنتي نوضي عاوني ماماك، نوضي. أين هي ماما؟ راك تشوف تربيتي راحت في باطل. هذه على راهي دير كيما هكايا. وبنتي واقيلا ضربوها بعين، ما كان عين ني وذن. دوك تشوفي كيف نرجعها تسمع الكلمة، كيف بدير لها. اسوتي تشوف. بنتي شوفي، احنا رايحين نحوسوا، ولا تروحي معانا؟ رايحين تحوسوا؟ من راكم رايحين؟ ايه دروك رجعتي تسمعي. فاقلي. انت قعدي هنا، احنا نروحوا نحوسوا نتعشوا برا ونجو. يا إلهي. وكي نجو نسيب كل حاجة مستفه ونقيه، لازم ديري ال ménage وحدك اليوم. حسن.